هذا يقول حديث عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يزد في صلاته من الليل. هذا سؤالك أنت؟ ها؟ إيه أسألك أنت، هذا سؤالك؟ إيه. هل أنت تصلي بالليل؟ تصلي صلاة الرسول؟ ها؟ أقول تصلي صلاة الرسول تجلس في التسليمة الواحدة ساعتين؟ ها؟ إيه؟ ها؟ طيب لماذا تنظر إلى الكم ولا تنظر إلى الكيف؟ ولا كلمة. لا، هذا سؤال اعتراض على الصلاة في الحرمين 20 ركعة. لا، ولا كلمة. ما أحصي من يسأل هذا السؤال من السفهاء. لا، اصبر. ما أحصي من يسأل السؤال هذا ينظرون إلى الكم ولكن لا ينظرون إلى الكيف. لكن عمر رضي الله عنه لما رأى أن الناس ما يستطيعون أن يصلوا صلاة الرسول صلى الله عليه وسلم جمعهم على 20 ركعة. فأنت الآن تعترض على عمر وعلى إجماع الصحابة. بس ما اسكن يا رجال، اسكن بس، اسكن ولا اطلع هناك. إذا كان ما تعرف حسن الأدب اطلع هناك. ما هو بهذا محل ولا كلمة.